مساء الخير في الاول. مزوال كون نعطي ذاك دوبل ناسيوناليتي ذاك غروان هذا دي نوار بعد طراي نوار مرزوق كي قال لي سي لا سيزيام اني لاسوسياسيون دي بارون دي سان فران دوهير. On n'a jamais raté les prix. On n'a jamais raté d'excursion. Chaque trimestre. Nous avons des prix. Chaque trimestre, nous avons en excursion. Je n'ai pas dit ça, mais des prix. Nous avons des soins, frère Louis, à Farnaco. Les écoles primaires, les membres, les présidents d'associations, on le met. De la commune, les associations, ما قد شت. إذا قد نتقد. ما قد اشترى تصد الله غالب. المير صحيت جماعة إبراهيم باش تكمل هكا لا ريبونس هضره ثانيه تمثلت كل اللي الوغ بور لاسوسياسيون سونوري توجور وذاك يقارنوك السهل الوغ تبدا في ثلاثه تبدا في بوات داو وكتب لاباك يوصلوني قارن صحاب للسؤال مي ماش كاتيلي لا فين دو لاني مثلي لا فين دو لاني تسوين لا سيزيام البي ام وكذا الباك الحون اللي عرفتي ديك لانيك جارين تاغي وانتي مسكمي تشفى directeur de campagne 3 fois dès qu'il t'a que je me retrouve pour la 4e fois pour le démarre toujours l'air c'est des tchika de monsieur Menoir il fait retraite 32 ans de service هذه يروح ذا سونا الاربعه ديالو اللي كيتري لي سبو ذاك ماتو مالو والقرار هذاك يتكاسن لي بري مستخدمين المينيموم كوم اون فا ان شاء الله نمليوري شغلك صحيح وين ساعه نسقسي النظر J'ai été invitée parce que le prix, une fois j'ai été invitée en 2000, si je ne me trompe pas, 2008, ni en 2009. Moi-même et ma députée, j'ai donné 3 prix. Le meilleur bachelier, le meilleur BEM et le meilleur 6e. Ça, je l'ai fait. Depuis, on ne m'a pas invité, donc je n'ai pas été relancée. Mais l'initiative citoyenne ou des élèves, nous allons l'encourager avec un prix au niveau de la wilaya. Un concours pour l'initiative citoyenne. Un de l'élève, un de l'artiste, un décorateur, un ébéniste, un poète, avec un conseil de spécialistes. Encourager. Ça ne sera pas une seule œuvre, ça ne sera pas 2, mais on va la généraliser sur toute la wilaya pour sortir avec des projets qui peuvent évoluer de ces wilaya. Voilà. يقول هو كان في مطر اللي لا حد جرب الا كتزوم لك تاني كتعاون مليح لي زاسوسياسيون لاسوسياسيون تيك جديد تدار بدا صوب غورس ايوا كنا تتعاون مازالو دكفر اول ثاني سنه كليماتيزور يتواخلص روح ثاويث مسيت واقع مازالو بوبنا تعاون مليح لاسوسياسيون قد شندق وثمن تيك جديد تعاونيت مليح الوغ ما تكريم تزام لاسوسياسيون لاكي ما تاكتيفيم تروحهم تقصدهم تستيناكم يعاونن الموفمون اسوسياتيف يتعاونيت مليح وكافر لي ار سي دي أوني بسانا سقسي نعم ولا شان عادي ديجا رسمها نعم بيان سور الصفاف الأول من بغير سير ديال يعني سفيلي نعم بدنا أفولات زلوزون أكل تيصابيسي النظام ذاكي قلتو مالو إعداد كاكي يعني هذا المير الأولي تيزنزن وكذاك ذا المير الأول ماشي البعض Quelle année? En quelle année? ويتقرا في الله مير أنا ندير غندير ديك ذا المير ولا كان تروح في غير الله مير ولكن ذا المير الأول لو ار سي دي أتو مالو باش ندير أي كلام ندير مالو واش هذا إخواتي يسنس أنا ندنواي يجي محمد أنواع يجي محمد يجي محمد إيوا ميتيزن إيوا ميتيزن وي ديك انا ما قليل غندير ديك بحال ديك الزلزاكين ديالي بنفسها واش هذا الفيديو خلاص انا واش ندير داكشي اللي يعني الفيديو خطيت سوريا ويا غير ولا قلم ديال تسليم دارني من البغيل ولا قرر نخرج عندنا نساوي السيكسيون لي زابيسي وفين يقد فكر لو بروغرام الحوسي اشو يخدم الحوسي يفكر اشو يخدم ما يلها اساسي ودافوس ما ديريت يبدا يستخسر كل شيء ما نبغي هذه كل شيء هذه كل شيء واحد النظام ان شاء الله يقدر البروغرام ولا يفكر ماشي هذيك الحياه راه تساوي ذاك ماشي راه ميزيك راه تساوي
إلا كان الميوزيك كيبقى تموت لنا ناس ما المرض شو يضرب سبع مليون يوسف الحجة والله عمريت ولا يكون يدي بنتي ودير لي بروغرام منهم يكون يتفكر لا انا اللي راسي ديما اللي يفكر سما اللي يفكر لنا ما يقول لا اون ديليميتاسيون ناتوريل نورمالمون نتوملو يولي يهضر في اللس يولي نو سير حتى هو يخدم واش اللي يفكر شفتي لا يخرج غير ابراهيم ولا فكر إلا ياخذ البلد غير اللي قد فكر ما في وين ديليميتاسيون ما تعرف هذا هو النظر وارو خلف يوصل نسيت هو زين ونشتكي ولا شي ديال البرنامج ما صليتيه نولي ما نصبق صروح نولي ما يدي سنين تاعك واش يروح كل ما كان غير يروح كان سكين ضدهم على سيليكسيون غاصلي ولا الميوزيك سمحتي لي ما يعطيك الصحة دموع سي مسمعنا كاع ماشي ضافين لو كنا قلنا ذاك كنا مي ودنا غنكفوه باسكو مثلا يمكن نريبوندي ا توت لي كيستيون الوغ ادفو سي ايتي محمد اون فا روندر اوماج اي ايتي ميغا باسكو زنزرة كرزا ماشي يخدم ايتي يا ريكوبيري د العريش العريش يروح الا قد تزرم يا ريكوبيريتي الوغ مش غادي هاد ريبوند ادنا كثنا ادنا عين الله ايتي محمد يا راد العريش انت وكسي طيب بابراهيم اون فا روندر اوماج تاكد يول ايتي محمد يوزن زراكر ايغار ايتي محمد اشال نيا سي دون لو كادر دو لانفستيسمون ونيتي بوين باش ينفيستي ومن بعد سي ليتا كي ا ديسيدي دو سا ونيتي بوين ينفيستير ناو ينفيستير سي ليتا كي دوا سويف او نتفكر ليكزومبل افو ديت فكانت دون كادر لا زون اندستريال وذاك نيتي بوين ياكل كي تدينا فنان لي فيلا او ليو دي زوزين سي ا ليتا دو لي سويف دو لي جوجي لي ارسي دينا ناس دلات لي باسريل tu lui donnes dans le cadre عاون واقي سي ان انفستيسور ومن بعد لي ار سي دي عاونت ادمنستراتيفمون وتكشي من صور ديال لا تجيب لي ار سي دي لا الكونت الحميد روحوا لي دومين سي ان بري سيمبوليك سنتاكل ومن بعد الانفستيسور نيا ياخذ مرا الدوله يلا كتبع لي ار سي دي لا مارك زنزاكال لي ار سي دي لا مارك ديال كيسيون سي لي دومين تخدم سني لي انفستيسور تتعاون ان بري سيمبوليك بور حسين معمري حسين معمري غير مثلا الا كان مسفهم سلاقه لو كان الا كان نهضر سلاقه مسفهم لو بيلون لحسين معمري نبغى نانوكي اللي بوزيتيف ثورا لا بيرسون سي اوتر شوز غنظن لكم الدن تشطوا لكم الدن نتمنى كل يوم ديالك فريد نلحق لو كان هذا نبذوا البيلون لحسين معمري سي 2005 ثورا مي تهضر الا كتزرب بليك ذويرين الهانيك خدم ومن بعد لا بيرسونيس كل يوم شو تجيجي كي كاون تهضر لا هو داك داك فانا لا داك فغاري لا وندا شغال لا وندا شغال اون فا سيباري لي ار سي دي لو بيلون وكذ لا بيرسون هكا لو بيلون ناس ادمه يخدم عين لها سمحي لا جيستيون لا بيسي في الحا كنيلا الا ندير الخصاص هذا صح الا ندير الغلاظ نسلم اثنكرز مي لا بيرسون اتنكسالف فينا جو بونس الى قالوا كتدنا ادي هضور بلا عفس هكا قار لا بيض كاين لا نتشطر كل شيء ادي هضور بلا عفس مي لو كان هذا الهضر اسمه البيلو الحسين معمري ونهار يخدم انا ميداين تشطر مدن نسالم هادي هضور ذاك كان لازم عادي ميرسي باردون ديال انا ياك مش قرويكم كونطون فيان ما ضنو حديث جماعه كاكاز نهضر نهضر ادنا ويث لا بروف نير ادنا في كلمتر سني دار كازنوان يزنزكا جامي ان مير اكسيدي باسكو انت دينير قاد يوكرن قاد يزكس في النخل اثني يوك لي شرعا 3 مير دو لا بي سي دو تيزي وزو موندا داغير ساكوز مير تكشمن تيزي وزو اخلا مير دو اكسيدي زنزكا يتشتا يراتنو الجيبيس يشكشمتني دو لا dans le cadre de l'investissement. L'investissement, il y a des 3 secteurs. Je suis désolé. Il a dit que c'est le domaine. Il a dit que c'est l'investissement. Il a dit que c'est le conseil d'administration. Vous savez que la loi de Chukstrat, vous avez 2 ans. Vous avez 2 ans. Je vais faire un exemple. Vous avez 2 ans. Soit Khadmat, soit que renouveler, soit avec ça.
Mais c'est pas le maire, c'est le Wali. Ce n'est même pas le directeur de l'investissement. C'est la qualité juridique. Oui, tu sais, le Wali. عندك متر ولا il a même si de valeur d'expliquer. Je suis désolé. لو كان المير يوكر والله هذا مزوراش كانوا شرا. Pas de leur c'est des découpages administratifs. 84, c'est le parti unique. 84 خلقنا كان تغيوانين ليميتين باك تديني غادي عيسى ميمون يفك الحال c'est que c'est le découpage. 84 ولاش لا سيدي لا سيدي هيا الأولاد 84 ولاش الميلتي بارتيز روح عاود سير ربايك 89 الله يهديك غادي نروح لداكي غاسلك راه كباب لا مع ما نهضر يقلقني وتزن شوط شادني سي لو ديكوباج غنفكر ان اكزومبل اسكو فو كرويي كو ثلاث مان تدور تيزيوزو ولا تدور وقنو اي بورتون تندينا كس الناس لا ريشيس اي بورتون تيزيوزونا هذا عيسى ميمون ماشي النار